السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعمل كسكسي باللحم البقري وبالحمص والزبيب. قليت بصلتين صغار احمر وحطيت تريفات اللحم على عدادنا، فهمت؟ باش نخليهم يتقلاو شوية وبعد نحط لهم الطماطم والكل واللفاح. ماكم تعرفوه، تابلو كروية، فلفل اكحل، كركم، سنجبيل، شوية قرفه وثوم. هكاها هذا يفاحي اللي نستعمله انا. رحيت 3 كعبات طماطم، كعب رحيته يبنوا برشا في الكسكسي، يجي بنين برشا. باش نزيد مغرفتين طماطم كبار باش نخليهم يتقليو. غرفة هريسة عربي، باش نزيدهم غرفة فلفل زينة، ونقلي بالقدا مع الطماطم الكل. مغرفة كركم، فلفل اكحل، قرفة، مغرفة ملح، خاطر الملح مالح زي ملح. بعد نعمل التابلو كروية معناها مخلط، ومعاها التابلو كروية اكا هوا، ومعاها الثوم. وعملت كسكسي. الكسكسي كسكسته في الدار، شريت سميد 5 يسي وكسكسته في الدار. باش نمرقو فردا مرة، وبعد راني ما عادش نزيد لا ماء لا حتى شيء. هذا الحمص طيبته في الماء، راني طيبته في الماء. انا نشري رطل وننفخو ونغسلو بالكدا وكل، ونحطو يتنفخ ليلة كاملة، ومن غدو نخليه يفك الماء نتاعو ونغليه حتى اللي ينشح الماء نتاعو جملة واحدة، وبعد كي نهارت لي حاجتي نجبد ونطيب. هذا الحمص. هذا الكسكسي قلت لكم قديته في الدار، 5 يسي، كسكسته وحدي في الدار الكل. أنا باش نفوضو تو، هذه التفويرة الأولى باش نحطو. لنا التفويرة الأولى هاي فورتها باش نحلها بالكدا بالكدا. نحي لها الكعابر نتاعها الكل ومن بعد نسقيها. سخون مازال، نحل فيه بشوي بشوي باش نسقيه بالمرقة. نسقيه شو بالماء، أنا نسقي ديما بالمرقة. خليته راهو فور بالكدا بالكدا الفورة الأولى قريبة الساعة، غير ربع كيكا، غير 4 كاس ساعة، 35 دقيقة كيكا، حصل ساعة غير ربع. خليته يتفور، وتوا باش نرشو بالمرقة. الفورة الأولى يلزمها تفور بالكدا بالكدا. كل واحد وطريقته في التطيب، راهو مش حكاية لا لا لا، كل واحد وطريقته، وكل بلاد ورتالها، كل انسان كيفاش يحب يعمل كسكسي. هكا خاطر يجي بنين بنين غير عادي، راهو كيبدا المرقه نتاعو خير ما ترشو بالماء. تحركه بالقدا بالقدا وتخليه يشرب، فهمت؟ يقعد كل كعبة وحدة. والله واحد يتعلم الكسكسي في الدار خير، يكسكسو في الدار خير، ولا يعمل عولته في الصيف. باهية راهي العولة باهية، يتحل كل كعبة تولي وحدها هاكا، فهمت؟ تسقيه وتخليه يشرب وتحركه بالقدا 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 باش يدخل بعضه. هكا كل كعبة تحلو هكا، كل كعبة وحدها. الحمد لله يا ربي. حال توا يقعد يشرب المرقة نتاعو، خلوه يرتاح شوية، ومن بعد تزيد تحلو وتحطو في الطنجرة يفور. لنا رجعتو هكا الفورة الثانية، خليه يفور حتى 4 دراج وبعد نحيه. هذه الفورة الثانية أني نحيتها. نعمل شوية فلفل أكحل، شوية مش برشا خاطر يصيب البنة نتاعو. كل كعبة جات وحدها ما شاء الله. المرقة طفينا عليها، هذه مرقته. بسم الله الرحمن الرحيم. توا نسقيه بالكدا ونغطيه على الاقل درجين باش يشرب هكا السقا نتاعو الكل. من بعد نحلو ونقدمها. ما قلتلكمش عملت التابلو كروية وعملت الثوم معاها روا هكا، ونخليه يرتاح بالكدا بالكدا درجين زمان ربع ساعة، فهمت؟ لنا زينتها سي الزبيب حطيته في المرقة سخونة باش نزينو بيه الكل، فهمت؟ مرقته كلها. هذا فلفل مقلي من قرينات فلفل مقلي معاه، والحمد لله. هذه أكلتنا اليوم. نودكم ولا نشهيكم، وصحة لكل إنسان اللي يتبعني ويتبع وصفتي، صحة وفرحة ليه، لكل إنسان اللي يتبعني والكل. وعملوا لي شوية تشجيع. نودكم ولا نشهيكم.